شفنا مع بعضنا المره اللي فاتت لي زونجسترومون وبدينا في ديزابليكاسيون خفاف باش نتعداو المره هذه البروبليم اللي هو تابلو دي زونجسترومون. براتيكمون البروبليم هذا باش نلقاو فيه لي زاستوس اللي تستحقهم الكل. Le problème chez Paul, une agence de voitures désire faire la gestion des voitures, se propose d'écrire un programme qui permet de, le programme je vais remplir un tableau par n, n est 2 ou 20, n voitures, sachant que chaque voiture est composée par les champs suivants: couleur, ou prix, ou marque, ou nombre de chevaux. الحاجة الثانية afficher toutes les voitures d'une marque donnée. معناه كي نعطيو نحن ماركه معينه نتاع فواتور باش يافيشينا لي فواتور الكل ولي كوردوني نتاع لي فواتور الكل اللي ابارتيان المارك هذيك. من بعد تخيي لو تابلو دي فواتور دون لوردر كرواسون سولون لو بري. معناها التابلو اللي عندنا هذاك باش نرتبوه دون لوردر كرواسون والبري هذايا باش تكون سولون لو بري. من بعد باش نعملو ترانسفيري دون ان نوفو تابلو توت لي فواتور دون لو نومبر دو شوفو est égal à un nombre donné. معناها كالعاده باش نعطيوه نومبر نتاع شوفو كي يبدا بارمي التابلو اللي عمرناه من الاول لي فواتور اللي النومبر دو شوفو نتاعهم ايكال للعدد اللي عطيناه له باش يهزهم في تابلو جديد. واضح لنونسي؟ واضح. نبداو اول حاجه باش نحددوا لهنا لي بروسيدور اللي باش نعملوها. شنو لي بروسيدور اللي باش نعملوها اللي نسحقوهم بلوتو مش باش نعملوها نسحقوا بروسيدور سيزي بالضبط سيزي دو تابلو ورامبلير التابلو سيزير اونتيي مي بين دو فان اي التايم تاع التابلو اي بالضبط باش نعملوا ورامبلير بروسيدور الاولى والبروسيدور الثانيه رومبلي بالضبط الرومبليساج رومبلير باش تسمح لنا البروسيدور هذايا نتعداو على كاز الكل نتاع التابلو وفي كل كاز نعملوا الرومبليساج نتاع الفواتور نتاعنا باللي شون نتاعها. هي البروسيدور الثالثه افيشي نعمل لافيشاج اللي هي بروسيدور بالضبط. لافيشاج باش تعمل هذايا كيما نراو لهنا لافيشي باش تعمل لنا لافيشاج نتاع لي فواتور اللي ابارتيان للمارك اللي نحن باش ندخلوه. اي مو نعملوا بروسيدور افيشي ونخدموا فيها الكونديسيون اللي حاجتنا بالي طبعا في الاكزرسيس. يعطيك الصح. البروسيدور الرابعه اسمها تخيي. ايش باش تعمل التخيي هذايا؟ باش ترتب لنا التابلو نتاعنا بعد ما عمرناه باللي فواتور دون لوردر كرواسون سولون لي بري تاع لي فواتور اللي حاطينها. والبروسيدور الخامسه ترانسفيري. باش تعمل الترانسفيري هذايا كالعاده باش نعطيوها نحن النومبر دو شوفو اللي حاجتنا بيه وهي لكل ما تلقى كهرباء من التابلو اللي عمرناه من الاول النومبر دو شوفو نتاعها ايكال النومبر دو شوفو اللي نحن دخلناه تهزها للتابلو الجديد. هذوما لي بروسيدور كيفاه نجموا مثلا تريي والترانسفيري نجموا نعملوهم في شكل افيشاج حتى خاطرهم طبيعتهم باش نخدموهم في شكل افيشاج معناها هو باش يعمل كونديسيون باش يافيشي لك. لا التخيي لهنا باش تخدم على تابلو واحد بار كونتر ترانسفيري باش تخدم على دو تابلو. فهمت؟ اي فهمت مسيو. التخيي باش ترتب لنا تابلو اي مسيو. بار كونتر ترانسفيري باش تاخذ تابلو اللي ديجا عملنا له رومبليساج وباش تشوف شكونوا في التابلو شنو انا لي فواتور اللي في التابلو هذاك عندهم النومبر دو شوفو اللي نحن باش ندخلوه وقت. ايوه في الترانسفيري باش نعملوا تابلو جديد مثلا نعبوا فيه بالضبط باش نعملوا تابلو جديد نعبوا فيه اللي عطاهونا في الكونديسيون معناها اللي مش اللي عطاونا كونديسيون اللي عطاهونا كوم نومبر دو شوفو. واضح. معناها لوتيليزاتور في هذايا في البروسيدور ترانسفيري باش تطلب عليه يدخل ان نومبر دو شوفو كي يدخل هو النومبر دو شوفو يشوف في التابلو اللي ديجا عبيناه شنو اناهم لي فواتور اللي النومبر دو شوفو نتاعهم ايكال النومبر اللي دخلوا ويهزهم للتابلو جديد. واضح. نبداو مع بعض. اول حاجه باش نبداو بها بالطبيعه لهنا التابلو دو ديكلاراسيون دي نوفو تيب. علاش؟ على خاطر اول حاجه عندي لهنا انجسترومون اللي هو فواتور
وعندي لي شون تاعها اللي هما هذوما. واضح؟ باهي نبدا مع بعضنا في التابلو ديكلاراسيون دي زوبجي دي نوفو تيب مش دي زوبجي. شنو البروغرام برينسيبال مسيو؟ لو بروغرام برينسيبال بعد ما نعمروا لي بروسيدور اللي عندنا. خاطر جينيرالمون انا نخدم بروغرام برينسيبال ومن بعد نمشي نعمل تي دي ان تي وتي دي يو جلوبال. اللوجيك يقول انت حتى في البيتون والا في اي لونغاج دو بروغراماسيون اسكو تنجم تعيط البروسيدور وانت مازلت ما خدمتهاش والا الفونكسيون انت مازلت ما خدمتهاش؟ لا بالضبط. وبالطبيعه معناها لهنا كان عندك سيستيم تاع البروف نتاعك تبع فيه يخدم بالسيستيم تاعو. اما اللوجيك هكا يقول نحن ما نجمو نعيطوا البروسيدور في البروغرام برينسيبال ولا فونكسيون الا ما البروغرام يبدا يعرفها معناها فهمناه الدور نتاعها. واضح. اول حاجه لهنا اش عندنا enregistrement اللي هو voiture égale enregistrement. les champs تاع الفواتور هذيا عندنا الكولور باش نسميوها par exemple سي دو بوان تيب نتاعو شين، وعندنا البي اش باش تكون هي البخي ما تنجم تكون كان غير، وعندنا المارك نسميوها ام التيب نتاعها شين، وعندنا النومبر دو شوفو نجم نسميوها باغ اكزومبل ان بي سي نومبر شوفو. التيب نتاعو شنو؟ اونتي. من بعد نحطو فان فواتور. بالنسبه للديكلاراسيون مفهومه؟ صافا ديكلاراسيون مفهومه لهنا؟ وي مسيو. الحاجه الثانيه اللي نستحقوها لهنا باش نعملوها كوم نوفو تيب بالطبيعه لهنا تي دي ان تي ولهنا تيب. الحاجه الثانيه اللي نستحقوها باش نعملوها كوم نوفو تيب لهنا قداش من تابلو نحن عندنا في البروغرام تاعنا؟ عندنا زوز. في بلاصه كل مره باش نديكلاريوها في التابلو ديكلاراسيون دي زوبجي نعملوا تيب جديد نديكلارو مره برك. كيفاه؟ نورمالمون ما نديكلاروهمش نديكلارو زوز تابلوات على خاطر مش نفس الان في بالي. لا نفس الان. نحن الان ناخذ الماكس هكا ولا هاي اول تابلو الماكس نتاعو انا باش ناخذ له 20 والتابلو 20 باش يتعبى ابارتير من يناهي تابلو باش يتعبى من التابلو الاول. ما انا باش ناخذ بالكونديسيون تاع التابلو الاول بالضبط. في البير ديكا قد ينجم يكون فيه من فواتور. بس نسألك حاجه. عندي مثلا مسيتو في الكلاس صارت كاف الدفوار مثلا كيف التابلو الاول باش تعبي من التابلو الثاني. قلت له هي مسيو راه ما يجيش راك انت باش تعبي من التابلو الاول وما عطاكش كونديسيون قال لك عبي في التابلو الثاني بان معينه قال لك عبي لي من التابلو الاول معناها نفس نتاع الان الاول الان الثاني قال لك لا الان الاولى وحدها والان الثانيه وحدها. لكن ما نعرفش انا في مخي نعرفها ان الان الاولى هي اللي باش تخدم عليها الثاني خاطر نحطوا مثال والفواتير اللي فتش عليهم كلهم مثلا صحاح ولا كل الكونديسيون اللي عاد تمشي عليهم الكل بالضبط معناها الكل باش نهزوهم بالضبط. معناها لهنا نحن التابلو الثاني او ماكسيموم قد ايه باش يكون فيه من فواتور اللي عبيناه في التابلو الاول 20 صحيح. معناها نجمو نديكلاريو لي دو تابلو بنفس الديكلاراسيون بالضبط. معناها نجي لهنا نعملو تاب ايكال ولا دو بوان
ايجال التابلو ايجال شنو هو؟ تابلو تابلو devant voiture. devant voiture. هذايا ماكسيموم تاع التابلو الاول والثاني. على خاطر هو التابلو الاول او ماكسيموم قد باش يكون فيه 20. الثاني في البير دي كا باش يكونوا الكراب الكل كيما نلوجوا عليه باش يكون زاد فيه 20. واضح. باه سافا انا فهمنا شكون عنده كيستيون. نورمال ولا بالنسبه لتابلو ديكلاراسيون دي زوبجي نخليوه بعد ما نكملوا نحن نشوفوا شنو هو لي زوبجي اللي استعملناهم الكل نرجعوا نعمروه. هذيك الميثود الصحيحه. اي على خاطر انت كان تنجم تعمروا من تو تنجم تنسى دي زوبجي الا ما قريت لهمش حسابهم. واضح. نخليو له بلاصتو لهنا فارغه ونواصل. اول بروسيدور باش نخدموها شو اسمها؟ اسمها سيزير بالضبط. اش تعمل البروسيدور سيزير هذا؟ باش تدخل لنا نمبر اللي باش يكون ما بين 2 و 20. واضح هذاك باش نعملوا بروسيدور اسمها سيزير. شنو باش تاخذ كوم بارامتر؟ ان فاريابل. علاش فاريابل؟ على خاطر القيمه نتاعو تنجم تتبدل في وسط البروسيدور. تعرفوا الباساج بار فاريابل وبار فالور؟ لهنا كيفاش نعرفوا اسكو بار فاريابل ولا بار فالور؟ نشوفوا اسكو القيمه اللي باش نحطوها نتاع البارامتر لهنا قادره تتبدل في وسط البروسيدور ولا لا. مادام قادره تتبدل نورمالمون ان. من بعد نحطوا الان 2 بوان التيب نتاعها اونتي. نتعديها تو نحطوا ديبي باش نبداو في البروسيدور نتاعنا. مسيو وي باش نسالك برك جيس على طريقه اخرى موش نجمو زاد ابار حكايه نتاع تعمل من فوق ان اونتي ثم جلوبال ان هذيك جلوبال معناها فاريابل جلوبال راهو. اي معناها جيست انت تعمل جلوبال ان ومن بعدك انت طريقتك ان باش تخدم بها معناها هاني كأن كيفاش كأن معرفه عندهم الكل ولا كيفاش حاجه هيك حصيل. فاريابل جلوبال شو معناها البروغرام الكل يعرفه. فاريابل لوكال بالضبط هذيك هي البروسيدور. بالضبط هذاك شنو قصدي الفرق هذاك بين فاريابل جلوبال وفاريابل لوكال. فاريابل جلوبال معروف في البروغرام الكل. فاريابل لوكال يخرج من البروسيدور ما عادش نجم يعرف. معناها ديجا كان استعملنا في وسط البروسيدور لهنا اون فاريابل سي بار اكزومبل قادرين في بروسيدور اخرى نستعملوا فاريابل سي على خاطر يبدا معروف كان في وسط البروسيدور هذيك. لوكال محلي خاص بالبروسيدور هذيك. واضح. لاناش عندنا كونديسيون دو سيزير. في الكونديسيون دو سيزير نستعملوا زوج حاجات يا الريبيتي يا طونكو. نستعملوا نحن لهنا الريبيتي. شنو هو الحاجه اللي باش نريبيتيوها لهنا؟ لير ان écrire donner n lire n jusqu'à n compris ما بين 2 و 20. بالضبط. donner n lire n jusqu'à الان هذاك باش تكون compris ما بين 2 و 20. من بعد باش نحطوا الفا. بالطريقه هذيا البروسيدور نتاع سيزير صافا امورها مريقه. ما فماش مشكل لحد الان. نعم تديو ما فماش فاريابل لوكال. ما عندناش فاريابل لوكال لهنا ديجا نحن عندنا فاريابل ان اللي هو بارامتر مش فاريابل وصارت الديكلاراسيون نتاعو في اللونتير اللي الان راهي التيب نتاعها اونتير. ما استعملناش فاريابل لوكال لهنا في الكور نتاع البروسيدور. اوكي واضح. التابلو دو ديكلاراسيون دي زوبجي لوكو نستعملوه في حاله استعملنا فاريابل في الكور نتاع البروسيدور.
واضح. نتعدى توا للبروسيدور الثاني. البروسيدور الثانية شو اسمها؟ رومبلي. رامبلير. بروسيدور رامبلير. على شنو باش تخدم البروسيدور هذايا؟ على التابلو. التابلو فاريابل ولا مش فاريابل؟ ايه فاريابل. على خاطر باش نعملوا له رومبليساج، معناها باش يتبدل او كور دو لا بروسيدور. ايه معناها اما نورمالمون مش نعملوا الت كاكا وتي و تاب بالضبط. وعندنا تابلو تي، التيب نتاعو شنو هو؟ تاب. هذاك النوفو تيب اللي ديكلاريناه في تابلو ديكلاراسيون دي نوفو تيب. سافا؟ وشنو الحاجة الأخرى اللي تستحقها البروسيدور هذايا؟ الآن التيب نتاعها اونتي. نتعداو كالعادة تو ديبيو نخدمو في البروسيدور نتاعنا. اش باش تعمل هي براتيكمون البروسيدور هذايا؟ باش تتعدى من الزيرو للآن وتعمر لنا كل كاس بالكاس نتاع التابلو. معناها شنو نستحقوا لهنا؟ بوكل بور وريبيتي باش نعملوا لي كونديسيون نتاعك. لا ما عندناش دي كونديسيون هكا ولا؟ انا جست بوكل بور باش تباركوري لي وسط التابلو ومن بعد نبدا نعبي بالريجسترمون تاعي. يعطيك الصحة. بور اي دو زيرو ان موان 1. لا ان على خاطر هو بطبيعته ما يخلطلياش الان ان ما يخلط. علاش ما يخلطلاش ان؟ على خاطر البوكل بور انا يمشي من زيرو للان موان زا اكسكلو. اي مش في بالي ذاك في البايثون يعمل بار ديفو موان زان. في البيتون لهنا زاد في الالغوريثم كيف على خاطر بدا من زيرو. لي زالغوريثم الاخرين اللي كانوا نتاع باسكال يبدا من ا ويوصل للان. سينو راهو لهنا تقرا فيها في الكلاس بالطريقه هذيك تتبع الطريقه نتاعك. واضح. اما اللوجيك يقول كي نبدا نحن من الصفر باش نتبعوا اللونغاج دو بروغراماسيون تاعنا هكا ولا؟ اي على خاطر هو يقول لك هو يبدا من الزيرو، معناها كما قلت انت مش باش يوصل الفالور تاع الان مثلا 20 باش يوصل ل 19. هذاك علاش الان مثلا اللي هي 20 يعمل لك ان موان زان باش تجيك 19. لهنا على خاطر فما شكون يعتمد في الالغوريثم اللي يمشي على خاطر تبديل البروغرام خلات برشا مشاكل راهو. اي كل مره يبدلوا فيه شوي والمحل حتى الاسبوع الجاي باش يبدلوا فيه حاجه جديده. ومش معقول الكلام تاع باك حتى كتاب اوفيسيال ما فماش باش تتبعوا به. اما كل واحد يخدم كيف ما يحب. اون توكا نحن لهنا نفهموا البرانسيب. من بعد ديك الحاجات اللي تبدل انت بطبيعتك اقلب روحك مع السيستم تاع البروف اللي يقري فيك. فهمت كيفاه؟ واضح. على خاطر هو قبل في الباسكال كان يبدا من الان حتى يمشي للان. كي تبدل من الصفر علاش؟ على خاطر ولاو يتبعوا في اللونغاج دو بروغراماسيون بيتون. ياسكو تتبعوه في البارتي تاع الديبار وتنساو في البارتي تاع لاريفي. فهمت؟ فهمتك تو. وي ماهيش معقول يا نخليوها من الان للان يا من الزيرو نتبعوا البيتون في كل شيء. واضح. فهمتك. معناها هو تو بار ديفو يعمل لك موازن. في الباسكال كان يبدا لي بوكل بور يبداو من الان للان ولي تابلو من الان للان ما عندناش لي مون زيرو في التابلو. كي دخلنا في البيتون باش كيفاه؟ كي دخلنا في البيتون ولا يبدا من الزيرو على خاطر ليليمون نمرو واحد نتاع التابلو هو صفر في البيتون. عندنا تي دو زيرو. بار كونتر في الباسكال ما عندناش تي دو زيرو عندنا تي دو ان. هما لهناش عملوا باش نتبع اسكو نجمو نتبعوا بيتون حتى يكشي لهنا ومن بعد نقولوا لا نتبعوا الالغوريثم القديم. ما هو يا ناخذوا كله بيتون يا ناخذوا كله كيما كان. واضح؟ نحن لهنا باش نتعاملوا مع البوكل بور على اساس باش يخلط الان موازا. معناها الفار تاعو اكسكلو. اوكي فير باش يعمل في كل مره تاع نعمل اكرير
ونعمل لا لير نورمالمون. اكرير باش يعطيك ميساج انديكاتيف دوني لا كولور ومن بعد لير ما فما حتى مشكل. واضح. اي فهمت. انا بديت طول في اللير. مش مشكل اصل ريتها راهي هي الكرير هذيك ميساج انديكاتيف اما هو اللي حاجتنا به اللير على خاطر نحن مش حاجتنا باش البروجرام يكتب لنا حاجتنا باش البروجرام يقرا كي تحب البروجرام يقرا تقول له لير. واضح العمليه؟ واضح. معناها اللي يعنينا البارتي اللي باش يقرا البروجرام الكرير هذايا هو ميساج باش يرجعوا لك كيف ما كتبته كيما الميساج اللي نحطوه في الانبوت ميساج يرجعوا لك كيف ما هو اما حتى كان تحط انبوت فارغه باش تنجم تكتب له انت اي فالور تحب عليها. واضح. دوني لا كولور دو فواتور. نيميرو اي من بعد لير ولا لا لير تي دي اي التي لهنا لحظه واحده التي تتبع نفس التي اللي حطيتها لهنا حطيت لهنا تي مينسكول نستعملوا تي مينسكول اوكي مسيو. وي هذيك مش في بالي في الالغوريثم زاد ما تقلقش كان في البايثون تقلق منه. شنو لهنا؟ لكن مثلا اي ليه انت على خاطر شو معناها هي بروسيدور هي حاجه باش تعمل وظيفه معينه. باهي الوظيفه كيف باش نعرفوها؟ الوظيفه لازم اللي باش يصير على البارامتر اللي باش تدخله لهنا يصير بعد على البارامتر افكتيف اللي باش تحطه. معناها كان بعد نحن ندخلوا له تابلو اسمه يصير عليه نفس اللي صار على التاب. معناها باش يجيب في بلاصه التاب لازم نفس التاب اللي هنا يبدا لهنا. باش يعرف شنو الحاجه اللي باش يعملها لهنا. الحاجه اللي باش تعمل لهنا مربوطه باسم البارامتر اللي حاطيناه نحن لهنا. فهمت. لازم تستحفظ على نفس الاسم. بوان واضح. شنو باش يقرا توا تي دو اي بوان سي تي دو اي بوان كولور ولا بوان نو تاع لوجيسترومون. لحظه علاش؟ على خاطر لهنا في التابلو دو ديكلاراسيون دي زوبجي في التابلو ديكلاراسيون دو نوفو تيب ديكلارينا اللي الشون الاول اسمه سي. اي وبعديك الاخر عملناه ال وبعد الاخر عملناه ام بعديك ام بي سي سي وبي وام وام بي سي بالضبط. لازم نستحفظوا على الاسامي اللي دخلناهم في التابلو ديكلاراسيون دو نوفو تيب. اي غير انا جست اظن ما ثبتش فيها مريف قبيلي كذاك عليه صحيح. باهي من بعد اش باش يقول لنا البروغرام باش يتعدى يطلب لنا ندخلوا البري. écrire donner le prix des voitures numéro I. شنو قصدو بها الاي؟ معناها ما الاي المره الاولى باش تكون واحد باش يقول لك اعطيني لون الكهرباء نمرو واحد. الاي المره الاولى صفر باش يقول لك اعطيني نمرو الكهرباء نمرو صفر. اعطيني البريم تاع الكهرباء نمرو صفر. كي يتعدى الاي يقول لك اعطيني نمرو الكولور تاع الكهرباء نمرو صفر. فهمت؟ واضح. تي دو اي بوان بي كيف بي لهنا حطيناها بي هاي جاي من بي معناها انديكاتيف العمليه وكذا. اما انت كنت تستعمل ما يقلقش. écrire donner la marque de voiture voiture numéro I كالعادة lire T de I point M bas écrire donner le nombre de chevaux de voitures numéro point I lire TDI
ام بي سي بالضبط ام بي سي. ام بي سي. بالطريقه هذيا كملنا تو هنا دخلنا لي كوردوني نتاع اي فواتور باش نحطوها في التابلو. شنو نجي نعمل؟ نسكروا البوكل بور. واضح. فان بور. ومن بعد نعملوا فان بروغرام. اسكو عندنا تابلو دو ديكلاراسيون دي زوبجي لوكو ولا لا؟ نورمالمون لا. عندنا الاي يا هاي. اي الاي باش نعملوا لها تابلو دو ديكلاراسيون دي زوبجي لوكو. عندنا لهنا تي دي او جي تي دي او اي. تي دي او اي شفيه؟ اي entier. objet ou type. objet ou type. لهنا الاي والتيب نتاعها entier. واضح العمليه؟ واضح. ما عندناش لهنا مشكل في الرابليساج. نورمالمون لا. نتعدى باش نمشيو للبروسيدور اللي بعدها واللي هي البروسيدور افيشي. اش تعمل البروسيدور افيشي هذي؟ لافيشي تعمل لنا افيشي توت لي فواتور دو مارك دوني. معناها البروسيدور لهنا باش تطلب عليك ماركه من بعد ما تدخلها شو يصير؟ تعمل باركورير للتابلو اللي ديجا عملنا له الرامبليساج، وكل ما تلقى اليمون من لي زيليمون تاع التابلو هذاك المارك نتاعو كيما اللي دخلناها تكتبه لنا. واضح؟ هو باش يعمل باركور وسط التابلو ويفيش لي مارك دو فواتير. لا باش يعمل افيشاج للكوردونير كله نتاع لي فواتور. معناها كي يلقى فواتور يكتب منها لي كوردونير نتاعها الكل. واضح. معناها لحظة واحدة. معناها سيبوزون هذا نحن التابلو نتاعنا. هذا التابلو فيه دي فواتور. V1, V2, V3, V4. Par exemple عندنا 4 فواتور. دخلنا له راه الماركة اللوج عليها par exemple كليو. ونحن الكليو موجودة لهنا وموجودة لهنا. واضح؟ ايش باش يعمل هو؟ باش يعمل باركورير للتابلو هذا الكل. المرة الأولى الاي باش تكون زيرو. كي يلقى الكليو موجودة معناها في 1 بوان مارك يلقاها كليو، هوب يكتب لنا الفي 1 بوان كولور والفي 1 بوان بري والفي 1 بوان مارك والفي 1 بوان ام بي سي. يكتب كل شيء. فهمت؟ فهمت. نتعدى كالعادة أول حاجة للانتير تاع البروسيدور نتاعنا. على بروسيدور لنا اش اسمها افيشي. الافيشي على شنو باش تخدم هاي؟ الافيشي باش تخدم على التابلو كامل مع التاب. والتابلو لهنا فاريابل ولا لا مش فاريابل؟ فاريابل. ماهوش باش يتبدل التابلو في وسط. لا ماشي فاريابل. بالضبط ماهوش فاريابل. على خاطر جوست باش نعملوا له باركورير نحن. فهمت؟ اي واضح. معناها ماهوش باش يتبدل. شوف قصة جوست باش نعمل باركور فيه وكاو. بالضبط ماهوش باش تبدل التابلو. في الحالة هذا ايش نعملوا؟ نعملوا تابلو تي. جوست لحظة واحدة. قلنا التابلو لهنا ماهوش باش يتبدل، باش يبقى كيف ما هو. جوست نديكلاريو التيب نتاعو اللي هو تاب. واضحة؟ صافا تسمعوا فيا؟ التابلو لهنا كالعادة التيب نتاعو تاب وباش تخدم على الان اللي هي اونتيير. هنا عندنا زوج حلول. نحن مش نلوجوا على ماركة اللي باش ندخلوها. الماركة هذيا نجمو
علينا البروسيدور parmi les fonctions اللي باش تعملها. فهمت؟ لهنا نحن نختاروا ما نحطوهاش كبارامتر باش نجيو البروسيدور تطلب علينا كوم دوني. مفهوم الفرق بيناتهم؟ واضح مسيو. أول حاجة مالا باش تصير لهنا البروسيدور لازم تقولك شنو هو المارك اللي تلوج عليه باش تقولك écrire donner la marque rechercher. واضح؟ lire لهنا البروسيدور طلبت منك المارك. يلزم طلبت منك المارك لازم تمشي تتعدى التابلو اللي كان عندنا معناها التابلو نتاعنا اللي صار الرومبليساج بالكاس. مادام باش تعمل باركوبير للتابلو نستعملو البو. pour i 2 0 1 1 faire. شو تستعمل في كل مرة؟ هتهز الام اللي مارك لا هي باش دابا تم باركور نتاع التابلو باش تعمل البوزيسيون هذيك نورمالمون وسط التابلو. مش البوزيسيون ما هي كل مرة باش تتعدى مرة في الكاس الأولى مرة في الكاس الثاني نعملوا كومباريزون ما بين التي دو اي بوان مارك معناها بوان ان والام اللي دخلناه هنا. فهمت؟ معناها هو باش يبدا يتعدى ويقارن يشوف كان كيف ها وين هذيك صحيحه. معناها هو سور لو بلان براتيك باش يصير عندنا نحن التابلو دي فواتور نتاعنا هذا هذا فيه دي فواتور في 1 في 2 وكل فواتور عندها لي شون الاربعه نتاعها السي والبي والام بي سي. كيف هذا هي تطور فوق البروسيدور باش تعمل باش تمشي الباركوبير نتاع التابلو الكل باش تعمل من اي ايكال 0 للاي ايكال 3. متفقين؟ كل مره اش باش تعمل كي تبدا التي دو اي كي تبدا الاي ايكال 0 معناها باش نشوفوا التي دو 0 باش تعمل كومباريزون ما بين تي دو 0 ام وكا الام اللي كانت عندنا اللي دخلناها في البروسيدور اللي فيها المارك اللي لوجوا عليها. واضح؟ بالضبط. كيف تتعدى للإيتا الثاني الاي ولات ا باش تشوف تي دو ا باش نجيبوا لها الفالور نتاع ام وتعمل كومباريزون مع الام اللي دخلناه. لهنا تقول لي قاعد نشوف انا عندي اسم الشون تاع المارك اسمه ام والفاريابل اللي باش نكومباري بيه ام ماهوش مشكل على خاطر الشون تاعي اسمه مش شون الفاريابل نتاعي اسمه تي دو 0 بوان ام مش الام برك. فهمت؟ ما عندناش مشكل هنا على خاطر انا قاعد نكومباري في الفاريابل الكل اللي هو تي دو 0 بوان ام. حتى تجي نكمل كي تبدا الكونديسيون هذه صحيحه فغي اش باش يعمل باش يكتب لي لي كوردوني écrire les coordonnées de voiture. كي تبدا غلطه باش يتعدى من غير ما يعمل حتى شيء. فهمت؟ معناها بوغ اي دو 0 1 اش باش يعمل البروغرام لهنا باش يعمل كونديسيون سي هكا ولا كونديسيون سي بين شكون وشكون تي دو اي. Si t de i fois marque égale à n, alors écrire le méchant. Alors, je vais يعمل لهنا باش يكتب لي écrire ديما في الواحد هذاك الاندونتاسيون ثبتوا فيها معناها كي تعمل سي ترجع تكتب لداخل شوي. فهمت كيفاه؟ كي تعمل بو تدخل لداخل الاندونتاسيون راهي مهمه هذيك. écrire T2I point M virgule نجم نحطو لهنا سيباراسيون بيناتهم باش ما يجيونيش لازقين بعضهم. اوكي
فهمتوا شنو الفايده منها السلاش هذا؟ وي مسيو. ما هو باش يكتب لي لي كوردوني نتاع الكهرباء الكل بما فيهم المارك والبخي والكولور بوان سي الاول واضح. يكتب لي الكولور والمارك والبخي مسيو مسيو الصوت مش واضح راهو. الصوت نورمالمون فما واحد اللي عامل لي ميكرو واللي عنده شويه بيرتورباسيون صافا هكا ولا شوي والكونديسيون تاع السي ما فهمتوش. باهي لحظه بالنسبه للصوت فما شكون اخر عنده مشكل ولا توا سافا ما فماش حتى مشكله بالصوت. فما على خاطر شكون ابارامون عنده مشكل في الميكرو. بالنسبه للميكرو عودوا سكروهم، اما كي تبدا عندك كيستيون حلوا بالوقت وسكروا. اوكي واضحه مسيو. اللي عنده كيستيون يحل الميكرو يطرح الكيستيون وكان فما تفاعل نكملوه من بعد يسكر الميكرو. بالنسبه للسي هذيك كيفاه السي الام هذيك اللي عملناها دوني لا مارك ريشيرشي لي الام هي نفسها الشون تاع المارك. لا اسمعوني باش ما نلخبطوهاش الدنيا ها باش نحطها لحظه واحده. لهنا باش نعمل كومباريزون اما هي ماهيش نفسها راه. علاش؟ على خاطر انا شو نحب نعطيه انا مارك وهو باش يكومباريه لي في كل مره مع تي دو اي بوان مارك. هي تي دو اي فيها كل تي دو اي من التابلو فيها فواتور مادام فواتور راهي عندها شو فيه مارك باش نتحصل عليه نعمل تي دو اي بوان مارك. كان يقال لك اللي انا دخلتها الوغ باش يكتب لي الفواتور. على خاطر هو شنو انا الهدف الاساسي منها البروسيدور هذايا افيشي توت لي فواتور دون مارك دوني. معناها انا بعد ما عملت الغومبليساج نتاع التابلو نتاعي عندي تابلو عمرته بار اكزومبل ب 10 فواتور. شو نحب نعمل تو؟ نحب نعمل بروسيدور تطلب مني مارك ريشيرشي. كي نعطيها المارك تتعدى التابلو المعمر ديجا كل ما تلقى هيك المارك نتاع الفواتور من لي فواتور اللي محطوطين غاديك ايجال للمارك اللي انا دخلته تكتب لي لي كوردوني الكل نتاع لي فواتور اللي حاجتي بها. مفهوم العمليه بالله اللي كان يحكي معايا ولا؟ هي سي بون فهمت. ان توكا حاولوا اسمعوني فما اي مشكل في اي حاجه حاولوا بالوقت وقفوني من غير ما يصير لكم اكيميلاسيون. كيف ما قلت لكم اكزرسيس تري امبورطون هذا على خاطر يلم هكا لي زاستوس نتاع لونجسترومون والتابلو الكل. اوكي نواصل. شو عملت لهنا؟ قلت له كي تلقى اللي الكاز هذيك الفواتور اللي فيها كيفاش نتحصل على الفواتور اللي فيها المارك نتاعها كيف نتحصل عليها تي دو اي بوان ام. على خاطر تي دو اي هي فواتور البوان ام تعطيني المارك نتاع الفواتور اللي عندي في كل كاز من لي كاز. كان ايجال للأ اللي انا دخلته الوغ شو باش يصير في الحاله هذي؟ باش يكتب لي لي كوردوني الكل نتاع الفواتور هذيك تي دو اي بوان سي نتاع كولور. من بعد عملت فيرغول حطيت سلاش باش تصير كوم اون سيباراسيون اونتر لي كوردوني نتاع شاك فواتور فيرغول تي دو اي بوان بي فيرغول كيف باش نحط سلاش. من بعد تي دو اي بوان بي كيف فيرغول بسلاش. من بعد تي دو اي بوان ام بي سي ونسكر ليكريغ نتاعو. بالنسبه للكريغ واضحه لهنا؟ واضحه مسيو. من بعد اش عندي؟ بالطبيعه عندي لهنا الفان سي على خاطر عندي سي محلول وعندي زاده الفان تاع البوغ. ومن بعد عندي الفان تاع البروسيدور الكل. لهنا اسكو عندي تابلو دو ديكلاراسيون دي زوبجي لوكو ولا لا؟ عندنا الاي وعندنا الأ. مسيو عندي سؤال جيست كان تسمع فيه. نسمع فيكم كل واحد يتكلم نسمعه. في اللي محمد صلى الله انت مكي عملت الكومباريزون في الكرير قبل الكرير
نورمالمون تفيش ابتدي اي معناها طول تو تخرج لك الريجسترمون اللي فيه. اي اما انا ما نحبش نفيشيهم الكل، نحب نفيشي الكاس اللي تبدا المارك نتاعها هي الا اللي دخلتها انا لهنا. فهمت؟ نحب لهنا الا معناها شنو هو الا هذه المارك اللي لوج عليها هو باش يتعدى التابلو بالكاس اما مش باش يفيشيهم للكل، باش يفيشي اللي كان لي فواتور اللي تكون المارك نتاعهم ايقال للا اللي انا دخلتها لهنا. فهمت؟ واضح فاهمك. مي جيست عم فاهم نقول لك حاجه برك. انت في الكريل بعد ما وشفت اللي الحاجات اللي متفقين مع الحنوع على حاجه بشك مثلا تدي اي بوان كذا تدي اي بوان كذا تفيشون انت نكتبوا تدي ديريكتومون تخرج لك معاها تدي اي. علاش؟ لا رد بالك ما نجموش. علاش؟ على خاطر لي ليكتور اي ليكريتور نتاع انغوجسترومون سو في شون باغ شون. حضرت معانا انت السيونس اللي فاتت ولا لا؟ فهمت. تراو فيه الباوربوينت سافا تراو فيه الباوربوينت هذوما عملناهم في السيونس اللي فاتت. شفنا لي رومارك لا ليكتور دون فالور dans un enregistrement se fait champ par champ. L'écriture des valeurs d'un enregistrement كيف se fait champ par champ. معناها كان باش نقرا ولا باش نكتب براو نخدمهم champ par champ. ما عنديش حاجه اسمها écrire T2I directement والا écrire un enregistrement الكل بكلالو هكاك. فهمت؟ ما ينجمش يقرا. حتى في البيتون كان تعمل انغوجسترومون وتحط له برينت اسم الانغوجسترومون نتاعك والا اسم الكلاس ما يقراولكش، يرجع لك الريفيرونس نتاعو. واضح؟ فهمت الاستوس وين ولا لا؟ فهمت. معناها كي تحب تقرا لي شون تاع انغوجسترومون راهو لازمك تتعداهم بالشون ما تنجمش تقول له اكريغ تي دو اي ديريكتومون. بالنسبه للبيتون قعدتوا تكتبوا فيه بالكلاس انتوما ولا بالديكسيونير؟ لا احنا مالك خدمنا وتعدينا وقت خدمنا اول حصه في الفيشيه بعد ما خدمنا ريجسترمون بالكلاس. خدمنا اول حصه بالفيشيه وقت تبدل البروجرام. مي احنا خدمنا عند اللي قاري فينا ايتيت خدمنا طب بالديكسيونير قالنا مش خدمكم بالكلاس ياخذ بدل البروجرام. معناها زوز خادم خاطر بدينا نحن بش اسمه بالكلاس ومن بعد تبدل. لا انا اللي جا قال لي من الاول قال لي اخدم بالديكسيونير خير لك، وحتى كعطاني الديكسيونير جتني اسهل من الكلاس. اي هو على هذاك هو الحاجه. الكلاس راهو حاجه ريت نورمالمون الكلاس راهو يتقراو في الفاك على خاطرها اورينتي اوبجي. ايه فهمتي مثال سؤال بركه شنو هو الفرق باس و الديكسيونير؟ هذه الحاجه ما فهمتهاش انا الحق. هما براتيكمون باش يأديو نفس الوظيفه، اما شنو هو كوتي يمكن بيداغوجيكمون خير لكم. فهمت كيفاه؟ على خاطر النوسيون تاع الكلاس افونسي راهو تتسمى مش حاجه سهله. فهمت؟ بالطبيعه انتم حتى كي تقراو الكلاس جوست ديكلاراسيون تاع كلاس مش باش تدخلوا فيها بالاريتاج والخرم تاع الكلاس الكل، اما كوميام تلقى حاجه افونسيه. فهمت كيفاه؟ لأن كما قلنا عندنا تابلو ديكلاراسيون دي زوبجي لوكو ولا لا؟ ايه وشنو هو فعل شنو هو لي زوبجي لوكو اللي عندنا لهنا؟ عندنا الاي نتاع البوكل بو وعندنا الا. يعطيك الصحة. لهنا عندنا دو زوبجي لوكو دي او ال اول اوبجي الا والاوبجي الثاني الاي. الاش باش يكون التيب نتاعو شين على خاطر لازم كيما التيب نتاع المارك ايه باش يكون شين.
نتاعها باش تكون اونتي. باهي صافا لهنا مفماش مشاكل. واضح. بالله اللي عنده كيسيون بالوقت ينجم يحل الميكرو يسني. باهي نواصلوا مع بعض. نتعدى دور البروسيدور اللي من بعد واللي هي التخيير. شنو معنى فيها البروسيدور التخيير؟ شنو الهدف نتاعها؟ لهنا حاولوا تبعوا مليح على خاطر البرانسيب هو باش نشوفوا نحن ميثود بارمي لي ميثود اللي نجموا نعملوا بها تخيل. فما شكون عنده فكره على التخييم تاع التابلو ولا لا؟ فما شكون يعرف معناها عمل الميثود نتاع التخييم تاع التابلو ولا لا؟ خدمناها قبل، خدمتها نسيت الفكرة تاعها. ثم أكثر من تري، ثم يجي 5 تريات. اي برشا فما ميثود من الميثود تعرفها. نحن لهنا باش نخدموا ميثود معين بالطبيعه على خاطر ديجا سنين باش تقراو انتوما لي ميثود نتاع التخيل. يجي نفهموا مع بعضنا البرانسيب نتاع الميثود هذه. واضح. رينا نعرف تاعهم مثلا مي ستركتير هي ما نفكرش كيش تكتب بالضبط. هذاك علاش نفهموا البرانسيب على خاطر ديما اخي بحاجه راهو في البروغراماسيون كانوا تحط تحت، عمرك ما تحط تحت. يسوفي راك فهمت البرانسيب تولي ما عادش تسحق تحت. سوبوزون نحن عندنا التابلو هذا، التابلو هذا ننساو توا الاكسرسيس اللي عندنا. واضح. باش نعملوا اكزامبل. سوبوزون نحن عندنا لهنا 8 6 9 2 4. البرانسيب تاع الميثود هذه شي بور كل مره باش نعملوا كومباريزون، باش نعملوا بوكل بور يمشي من زيرو حتى يمشي للان. مش للان، تعال نشوف عليه مش الان. ايش باش يعمل البوكل بور هذا في كل مره؟ ما كل مره الاي باش تكون مره صفر، مره 1 2 3 4 لين دخلت للاخر. ايش باش نعملوا نحن؟ كل مره باش نعملوا كومباريزون ما بين الاي والا بليتو كان هذا التابلو تاعي باش نعملوا كومباريزون ما بين تي دو اي اي تي دو اي بلس 1. معناها كان نحن تو في الكاز هذه باش نقارنوها مع الكاز الاخرى. واش نعملوا؟ نشوفوا كان الكاز هذه اكبر اصغر من الكاز هذه نعملوا لهم بيرميتاسيون، هذه تجي لهنا وهذه تجي لهنا بالفاصون هذه. لهنا معناها كان نتعداو التابلو الكل، الاي تمشي من الاول للاخر. ايش باش يصير؟ كل مره كان الكاز هذه تلقى روحها اكبر من الكاز اللي قدامها يصير بيناتهم بيرميتاسيون، تتبدل لي فالور نتاعها. واضح البرانسيب لحد الان؟ المشكل وين؟ العمليه هذه ايش باش تعمل لنا؟ سوبوزون احنا باش نطبقوها تو. ايش باش يصير؟ المره الاولى الاي باش تكون صفر، باش نعملوا كومباريزون بينها وبين بين 8 وبين 6. ايش باش نلقاو؟ باش نلقاو الستة اكبر اصغر. ايش باش يصير؟ باش تصير بيرميتاسيون، تجي الستة لهنا تمشي 8 لهنا. توا باش نعملوا ما بين الاي اللي ولات 1 وما بين الاي بلس 1 اللي 2. الاي جديده في الان قداه؟ الاي كي تبدا تي دو اي جديده قداه؟ 8. كومباريزون ما بين 8 و 9. اسكو باش تصير بيرميتاسيون ولا لا؟ ما تصيرش على خاطر التسعه اكبر شد بلاصتها. من بعد باش نعملوا كومباريزون ما بين الفالور الجديده هذايا و2. الفالور الجديده اش فيها؟ 9 و2. اش باش نحطوا؟ باش تتقلب معناها باش تولي لهنا 2 ولهنا 9. توا الاي باش تتعدى حتى يكشي قداه 0 1 2 3. في 3 باش تعمل كومباريزون مع الكاز الاخر. التسعة والأربعة اسكو يتقلبوا ولا ما يتقلبوش؟ علاش؟ على خاطر التسعة يتقلبوا على خاطر الأربعة أصغر، باش تولي بالفاصون هذه 4 و9. المشكل شنو لهنا؟ ما تكفيش العملية، تعدينا التابلو كامل أما مازلنا ما رجعناش ليليمون صغير في البلاصة الأولى. علاش؟ على خاطر العملية اللي عملناها تو باش تعمل لنا ما تسمح لنا كان كونه كي يبدا عدد أصغر من اللي قبله نوخروه مرة. سوبوزون نحن العدد الصغير بالكل في الكاس الاخرى قداش نستحق نوخروه من مره باش يرجع الكاس الاولى؟
ان موان 5 فوا، على خاطر سيبوزون نحن لهنا عندنا 5 كاز 1 2 3 4 5 باش نوخروه مرة 2 3 4، معناها نوخروه اللونجور نتاع التابلو موان زا. معناها العملية اللي عملناها هذه لهنا كان نعاودوها ان موان زا فوا نتحصلوا على تابلو مرتب. واضحة ولا لا؟ واضح مسيو. فما شكون يرى فيها فلو شوية؟ ولا مريقل. معناها البرانسيب نتاع الالغوريتم هذا شي يقول نعملوا بوكل بور اي دو 0 ا ان موان زا فيغ. عليه عملنا لهنا ان موان زا مش ان؟ على خاطر هو باش يقارن من الاخر الاول اللي قبله معناها. علاش هو الان موان زا معناها براتيكمون باش ياخذ ان موان 2 هكا ولا؟ على خاطر الان موان زا اكسكلو معناها باش ياخذ قبلها بشيفر. بالنسبه للان موان زا هذايا باش ياخذ قلنا ان موان 2 اش باش يصير؟ بار اكزومبل كان عندي انا لهنا ان ايكال 5 معناها اخر كاس باش تكون 3 اللي هي قبل الاخر باش نجم نعمل معاك كومباريزون ما بين الكاس الاخر وقبل الاخر. سينو كان انا نوصل الكورسور والا الكونتور للاخر ماهوش باش يلقى كاس قدام يتعامل معاه يعمل بيناتهم كومباريزون. واضح؟ وفي كل مرة من المرات باش نعمل باش نشوف سي التي دو اي اكبر من تي دو اي بلس 1 اش باش نعمل؟ باش نعمل بيرموتاسيون. كيفاش تصير بيرموتاسيون؟ سي reçoit T de I ou T de I reçoit T de I plus 1 ou T de I plus 1 reçoit C. هذه هي الميثود تاع البيرميتاسيون تعرفوها؟ واضح. قلنا المشكل العملية هذيا ما باش تسمح لنا كان في كل مرة نوخروا كاز صغيرة يخطوها إلى الوراء، معناها كان أصغر من اللي قبل نوخروها للتالي. سيبوزون احنا قلنا الكاز الصغيرة بالكل في الكاز الأخرى لهنا قداش من مرة نستحقوا باش نوخروها؟ ان موان 5 فوا. على هذاك نزيدو بوكل بوغ لهنا نسميوه جي 2 0 ا ان موان 1 فيغ. كل ما تاخذ جي فالور يطبق هذا الكل. هذا هو البرانسيب نتاعو. فما شكون عنده اشكاليه فيها؟ انا ما فهمتش حاجه برك. علاش عملت دي بوكل بور؟ هي ما عتمشي هي البوكل هي باش تمشي من الاول حتى من الاخر حتى من الاول حتى للاخر بعد كل تقارنه باللي قبله. تابعني لحظه باش ما نكش باش يصير. عندنا التابلو نتاعنا هذا فيه 4 كاز. الكاز الاولى 9 5 2 1. متفقين معايا؟ صافا تسمعوا فيا؟ اي نسمو. سوبوزون نحن توا قلنا البوغ هذايا ماهيش موجود باش نمشيو بالبوغ الثاني. الاي المره الاولى اش باش تكون؟ الاي باش تمشي من الزيرو حتى يكشي للكاز الاخر والا بلوتو قبل الاخر على خاطر الاخر لهنا ماناش باش ناخذوها باش نجمو نعملو كومباريزون. باش تمشي للكاز قبل الاخر الاي المره الاولى باش تكون زيرو معناها باش نعملو كومباريزون ما بين تي دو زيرو اي تي دو 1. شو باش يبقى؟ باش يبقى تي دو 1 اصغر باش تقلب صحيح ولا؟ باش تولي هذه 5 وهذيا 9. من بعد ايش باش تولي؟ الاي 1 باش يعمل كومباريزون ما بين تي دو 1 اي تي دو 2. ايش باش يلقى؟ باش يلقى تي دو 2 اصغر صحيح باش تولي هذيا 2 وهذيا 9. من بعد اي باش تولي 3 باش يعمل كومباريزون ما بين لا مش 3 2 باش تولي باش يعمل كومباريزون ما بين تي دو 2 اي تي دو 3. ايش باش يلقى؟ باش يلقى هذايا اصغر صحيح يقلبهم تولي هذايا 1 وهذايا 9. اسكو ترتب التابلو لهنا؟ مترتب شريتها كيفاه؟
علاش ما ترتبش؟ على خاطر البروسيدور هذا معناها الحاجه اللي عملناها توا تسمح لنا باش نوخروا مره واحده الكاز الصغيره. كي تبدا الكاز الصغيره في البوزيسيون الاخر، اخر حاجه نجموا نعملوها كان نردوها في الكاز قبل الاخر. كي نحبوا نحن نرجعوها للكاز الاولى اللي عملناه توا نعاودوه على قد لي نومبر بتاع الكاز اللي عندنا موانزه. على خاطر كي كانت هي لهنا ليليمون الصغير بتاع التابلو في الكاز الاخرى نرجعوه مره اثنين ثلاثه. الثلاثه تمثل ان موانزه. واضح؟ صافا مفهوم البرانسيب ولا باقي شيء؟ صافا تسمعوا فيا؟ اي تو تحل الصوت. شنو كان مسكر هو الصوت؟ اي الصوت كان مسكر قبل شوي. لا على خاطر فما شكون جاوبتني. هاي كان يخدم عادي. ما يمكن كونيكسيون عندنا يمكن. بيها نعاود لك. قلت لك ريت نحن لهنا. بقيت سوفي واحد ما عادش يسمع الصوت يقول لي بالوقت. كان حسيتوا معناها كورسور يتحرك والصوت ما فماش معناها راه فما مشكل. فهمتوا كيفاه؟ نبهوني باش نعرف. واضح. باهي سوبوزون قلنا عندنا التابلو هذا نحن 9 5 4 1. باهي انسهل بوغ الاولى باش نخدموا توا كان بوغ الثاني على خاطر انت ما عرفتش علاش زدنا بوغ اخرى نحن. باهي عندنا التابلو هذا الاي باش تمشي من الزيرو حتى يكشي للكاس قبل الاخر. علاش قبل الاخر؟ على خاطر كان الزول الاخرى مش باش تلقى كاس قدامها تعمل معها كومباريزون. واضح؟ واضح. باهي هزينا الكاس قبل الاخر. المره الاولى الايش باش تكون صفر هكا ولا باش نعملوا كومباريزون ما بين تي دو 0 و تي دو 1. اش باش يلقى؟ باش يلقى اللي تي دو 1 اصغر من تي دو 0. لازم يقلبهم. صحيح ولا؟ واضح. باش هذايا باش يردها 5 وهذايا باش يردها 9. من بعد الايش باش تولي؟ الاي باش تولي 1 باش يعمل كومباريزون ما بين تي دو 1 و تي دو 2 باش يلقى الاربعه اصغر من 9 باش تولي هذايا 4 وهذايا 9. من بعد باش تتعدى الاي ليتاب اللي من بعدها الاي باش تولي 2 باش يعمل كومباريزون ما بين تي دو 2 و تي دو 3. اش باش يلقى؟ باش يلقى اللي تي دو 3 اصغر باش تولي هذايا 1 وتجي 9 يولي يقلب. اسكو ترتب التابلو لهنا؟ نورمالمون لا على خاطر واحد اصغر حاجه الواحد ماهوش في الكاس الاولى. على هذاك ما ترتبش. شنو الحاجه اللي خلاتو ما يترتبش؟ على خاطر العمليه اللي عملناها توا تسمح لنا باش نوخروا الكاس الصغيره خطوه الى الوراء. هكا هاو معناها كي تبدا الكاس الصغيره في الاليمون الاخر بتاع التابلو قداش من مره نستحق نوخروها؟ نستحق نوخروها مره اثنين ثلاثه مش مره بركه. فهمت؟ الثلاثه شو تمثل؟ هي الان موانزه. على هذاك زدنا بوك البوغ جي يمشي من الزيرو للان موانزه يعاود لنا العمليه سامحني توا الكل. واضح؟ جي سامحني لحظه في حاجه. ما البوك البور ما باش تمشي هي وتباركوري وتجيبهم وما عاد تبقى تباركوري نورمالمون. ياي خلي تباركوري على روحك. كي تلقى اصغر تبدل ما تلقاش اصغر ما تبدلش. وهي باش ترجع بالخطوه برك. البوك البوغ هذا يرجعك بالخطوه برك. اما من بعد هذيك توا وقت اللي جي تساوي صفر. كي نمشيو توا اللي جي تساوي 1 عندنا بوك البوغ جي من 0 للان موان 1 و اي من 0 للان موان 1 زاد. هكا ولا؟ واضح. توا هذايا اللي عملناه وقت اللي جي تساوي صفر. لهنا جي تساوي صفر. توا باش نتعداو للجي تساوي 1 باش يعاود يرتب من الاول وجديد. كي تبدا الاي توا ما هو كي جي تعدات للان باش يرجع الاي من الاول للصفر. كي تبدا الاي صفر باش يعمل كومباريزون ما بين تي دو 0 و تي دو 1. المره هذه تي دو 0 قداه 5 و 4 باش يقلب يرد هذه 4 وهذايا وهذيك 5. كي تتعاود العمل ومن بعد باش يعمل كومباريزون ما بين تي دو 1 و تي دو 2 1 و 5 باش يرد الان لهنا
و5 لهنا. واضح؟ تخرمت شويه التصوير. ومن بعد باش من بعد باش يعمل كومباريزون بين تي 0 و تي دي 1. مش باش يقلب لهنا بين التسعه والخمسه. ريتو السي هذه مش باش يدخل فيها على خاطر تي دو اي ماهيش اكبر من تي دو اي بلس 1. يعدي الجي سي يخرج من الاي هذايا يرجع يعدي البوكل من الاول جديد نتاع الجي يتعدى للدو يعمل كومباريزون بين الكات والان يرجع الان لهنا. نلقاو بالطريقه هذيك نتحصلوا على التابلو مرتب في الاخر. صافا ولا فما حاجه مش واضحه؟ مسيو فما حاجة ما فهمتهاش. نحن باش نخدموا بالبيتون من الصفر للان موانزا، يعني نحن هوني باش نخدموا الطابلو ننظموه من الاول حتىش قبل الكاز الاخراني، باش نعملوا ان موان دو مش ان موانزا. ما هو ان موانزا وبطبيعته مش باش ياخوها اكسكلو الان موانزا، معناها براتيكمون باش ياخو ان موان دو. فهمت؟ فهمت. معناها نحن كي نحبوا نخدموا الكاز قبل الاخر باش نعملوا ان موانزا، وهو الان موانزا مش باش ياخوها، باش ياخو لونتي اللي قبلها. ان موانزا تعطينا ان موان دو. اسمعوني ريتو كان هذايا فيها مشكل حاول من بعد شد ورقه وستيلو. راه والله برانسيب يتفهم، راه ماهوش صعيب ضربه واحده. شد ورقه وستيلو مسير سي ديجا هي ماهيش تشوف ماهيش مفروضه كان مش المفروض كان التريه دي ثم طريقه نتاع التريه دي ثم التريه الاخرى برشا فهمت كيفاه برشا. معناه انت وشنو انا مثلا الطريقه نتاع كاز بار كاز هذيك تطلع المينيموم ومن بعد ترجعه. برشا طرق راه فما. اما الطريقه هي راهي سهله على الاخر، ومعناها اصلا ما تسحقش الحفاظ ولا شيء. عندنا نحن كل مره باش نوخروا كاز البوك البوغ الاولاني هذا اللي عملناه شي يهمنا في الجي نساه. البوك البوغ دو اي هذا شي يعمل كل مره يكومباري الكاز بالكاز اللي قدامه هكا ولا كي يبقى الكاز القداميه اصغر يرجعها. المشكل كي يكمل البوك البوغ ماناش باش نتحصلوا على التابلو مرتب، على خاطر كي تبدا الكاز الصغيره ليليمون صغير في الكاز الاخر جوست باش يرجعونا خطوه الى الوراء. باركونتر نحن شو نحبوا نرجعوه لقدام، معناها من الاول بالكل. العمليه اللي عملناها هذيك نعاودوها ان موان زان فوا. فهمت؟ واضح مسيو. سهله راهي العمليه مش صعيبه. نحن براتيكمون شو عملنا؟ نحن عندنا التابلو هذا فيه 4 كاس. أعطوا نكتبوها كل مرة صغيرة باش نجمو نفسخو ونعاودو. مش باش ما ناخذوش صغير لهنا. 9 5 6 1. عندنا الجي وعندنا الإي. عندنا الجي من الأول صفر. وقت اللي الجي تبدا صفر باش يمشي للبوك الإير كله من الزيرو حتى يمشي للإن موان زان. معناها الإي المرة الأولى باش تكون الإي المرة الأولى باش تكون صفر. وقت الإي صفر باش نعملو كومباريزون ما بين تي دو زيرو و تي دو أن باش يبقى أصغر يفسخ لهنا يحط الخمسة ويفسخ لهنا يحط التسعة ولا تذايا الفالور نتاعو. من بعد باش يعمل كومباريزون بين تي دو أن و تي دو دو باش يلقى لهنا 6 أصغر باش يفسخ التسعة ويكتب 6 ولهنا باش يفسخ الستة ويحط التسعة. متفقين؟ من بعد الإي باش تولي 2 باش يعمل كومباريزون تي دو 2 و تي دو 3 يلقى أصغر يفسخ التسعة ويحط الواحد يفسخ الواحد ويحط التسعة. اسكو كملت توا الإي خلطت للآخر الإي ساي شو يصير؟ نرجعوا نبدلوا الجي نزول اللي تابلين بعد الجي تولي واحد هكا ولا على خاطر دو بوكل امبريكيهم. كي تكمل الخدمه نتاع البوكل اي الجي تتعدى اللي تابلين بعد، وكي تعدى الجي اللي تابلين بعد الاي ترجع تعمل الدوره نتاعها اي من زيرو باش نعملوا كومباريزون بين تي دو زيرو و تي دو ان. وبالطبيعه في كل مره باش نشوفوا لي فالور الاخرانيين نتاع التابلو. معناها اخر فالور سجلناها اسكو 6 اصغر من 5 ولا لا؟ لا معناها ماناش باش نقلب لا باش نعملوا تاع كومباريزون بين تي دو 1 و تي دو 2. اسكو الواحد اصغر من 6 اصغر نفسخوا هذه نحطوا لهنا واحد ونفسخوا هذه تولي الكاس الجديده نتاع هذيك فيها 6. من بعد كومباريزون بين تي دو 2
معناها كأن بوكل بور باش يمشي بوكل بور الأخرى كأن باش ترجع. هو الجي هي برا فهمت والايه البوكل بور الثاني. تبعني مليح كي نقول لك راهو ساهل مانيش معناها نسهل فيها اكثر من اللازم. باش يعمل كومباريزون بين تي دو 2 اي تي دو 3 باش يلقاه اصغر ولا ماهيش اصغر ماهوش باش يقلب. الجي تو باش تولي ايكال 2 كي جي ايكال 2 الاي باش تعمل الدوره نتاعها من الاول وجديد اي باش تبدا صفر باش نعملوا كومباريزون بين تي 2 0 اي تي 2 ا باش يقلب ولا باش يقلب على خاطر الأ أصغر من السا. هاي كشدت بلاصتها الأ أصغر واحد. من بعد باش يعمل كومباريزون بين تي دو أ اي تي دو 2 باش يلقاه أصغر ولا باش يلقاه مريقلة مش أصغر ما يعمل حتى شيء. من بعد كومباريزون بين تي دو 2 اي تي دو 3 باش يلقاه أصغر ولا ماهيش أصغر ما يعمل حتى شيء. والتابلو الأخراني نتاعنا فيه أ 5 6 9 مرت واضحة؟ واضح. نورمالمون سافا فهمت؟ اي مسيو. معناها عندنا بوك يجي يمشي من الزيرو وريت الجي فين خلطت للدو. شو معناها الدو؟ معناها اللونغور موان دو على خاطر هنا اللونغور كا هو يلسفي خلطت اللونغور موان دو سافا على خاطر كاز دو لا صفر بالطبيعة. سافا مفهومة؟ واضح مسيو. معناها لي دو بوكل باش يمشيو حتى يكشي للونغور موان زا الان موان زا. نورمالمون سافا نادر غادي نشوفها كيفاش تصير العملية لهنا. باهي كي العادة لهنا عندنا بروسيدور. لو بروسيدور شو اسمها هذايا؟ اسمها تخيل. على شنو باش تخدم البروسيدور تخيل هنا؟ على التابلو فاريابل هنا ولا لا ماهوش فاريابل. اسكو ماناش قاعدين نبدلولو نحنا في لي بوزيسيون تاعو؟ اي باش نعمل تري باش تبدل باش حسب الحاجه الجديده اللي باش نعملها. يعطيك الصحه. فاريابل تي دو بوان تا وعلى ان اللي هو اونتي. من بعد باش نتعدى ديبو. من بعد باش نعمل البوكل بوغ الاولاني نتاعو بوغ جي 2 0 0 هذه بوغ جي 2 0 ا ان موان زان فير. كيف ما قلت لكم ريتوا البرانسيب اللي باش نعملوا توا عملوا له كابتور ديكران اول ما نكملوا ومن بعد حاولوا يفهموا اكثر وحده كما نورمالمون صافا تفهم عباره ريت اللي كنا نعملوا فيه نحن لهنا عملناش باش يعمل البروجرام بالضبط معناها في الاريير بلان الحاجه اللي ما تراهيش خممنا كيف ما يخمم الالغوريثم. في وسط البوكل بوغ باش نعملوا بوكل بوغ اي 2 0 ا ان موان زان فير سي تو سي القاء التي دو اي اكبر من تي دو اي بلس 1 الوغ ايش باش يعمل لهنا؟ باش يعمل بيرميتاسيون. كي نعملوا بيرميتاسيون تعرفوا نورمالمون لازم نجيبوا فاريابل انترميديير. صافا تسمعوا؟ اي مسيو نسمع فيك. باهي اوكي. ما ساعات كي ما نلقاش فيها نقول بالك شي ما نسمع فيك مسيو. نقول بالك شي فما مشكل في الصوت. اوكي نواصلوا معاك. باهي واضح. البيرميتاسيون تعرف لازم نجيبوا فاريابل انترميديير باش يستحفظ لنا بالقيمه نتاع الفاريابل الاول. نجيبوا فاريابل انترميديير اللي هو سي بار اكزومبل reçoit t de i ou t de i reçoit t de i plus 1 t de i plus 1 reçoit c. مفهوم البرانسيب تاع البيرميتاسيون؟ واضح مسيو. من بعد عندنا فان سي فان بور
فام كور اخرى والفام تاع لي بروغرام تاع البروسيدور. باهي واش باش نعملو توا؟ عندنا لهنا تابلو ديكلاراسيون دي زوبجي و ال ال دي زوبجي لوكو معناها. اي مسيو. اش فيه تابلو ديكلاراسيون؟ الاي والجي اي والجي والسي. بالضبط الاي والجي والسي. تي دي او ال على لهنا لوبجي ولهنا تيب اي والجي والسي. بالنسبه للاي اونتيي، الجي اونتيي والسي باش تكون باش تاخذ تي دو اي باش تكون فواتور. عرفت عليها فواتور؟ عليه فواتور على خاطر هي التيب نتاعها السي باش تاخذ. هاي باش تاخذ اللي فصل تي دي اي واللي فصل تي دي اي هو ريجسترمون. انا باش تاخذ الريجسترمون تاع الفواتير. يعطيك الصحة باش تاخذ الفواتير معناها التيب نتاعها فواتور. سافا؟ واضح سي. خذوا لا كابتور ديكرون هذه بالذات تستحقها. جيست لحظة بركة من ما تبدل. هيا. مسيو. وي. ماكش عاملوا ريجسترمون الحصة؟ اي باش يصيروا ريجسترمون تو يعطيك. اما جوست على البروسيدور هذايا مهم على خاطر ليكم انتم. واضح. بالاخص حكاية التري دي خاطر بس باش نعاود نقرا له. اي هما برشا ميثوديات اما هذه برمي الميثود سينير راهو في التري هاكريتها. حتى ما فيهاش برشا. انا في الاول ما فهمتش. انا كي بديت نفهم في السيستم نتاعها كيفاش تخدم بالضبط فهمت. عملنا مع بعضنا هو الالغوريثم كيفاه باش يتصرف. مشينا خطوه بخطوه تحصلنا على تابلو مرتب كما ريت. واضح. سافا مسيو. نتعدى توا الالغوريثم الاخر للبروسيدور الاخرى. البروسيدور الاخرى اش فيها؟ ترانسفيري شنو هو؟ transférer dans un nouveau tableau toutes les voitures dont le nombre de chevaux est égal à un nombre donné. معناها لهنا كالعادة نحن باش نعطيوها نومبر دو شوفو باش بروسيدور باش تطلب مني نومبر دو شوفو باش يتعدى التابلو اللي ديجا عملنا له رومبليساج. كل ما يلقى النومبر دو شوفو غاديك هو بيدو اللي نلوش عليه يهزو في تابلو جديد. معناها لهنا البروسيدور نتاعنا راها قدام التابلو تخدم على دو تابلو نورمالمون. بالضبط. بروسيدور ترانسفيري تخدم على تابلو باش يكون فاريابل اللي هو تي 1 وتابلو تي والتيب نتاعو تاب. علاش الاولاني فاريابل والثاني لا؟ على خاطر اسمه لا هو خاطر الاول باش يتبدل. احنا عملنا كامل له والثاني باش نعملوا له جوست الباركور نتاعو جوست باش نعبوه بالحاجات اللي من بعدك باش ناخذوهم من الاول. هذا باش نعبيوه اما هذا باش نتعديو عليه تعديه ما نمسوهش. فهمت؟ واضح مسيو. وبالطبيعه الان اللي التيب نتاعها اونتي. باهي انا مسكر بارونتيز. باهي من بعد اول حاجه باش نعملوها باش يطلب مني النومبر دو شوفو اللي لوج عليه. اكرير donner le nombre de chevaux recherche. بالضبط. de chevaux rechercher. lire n par exemple. allez n lire par exemple mb. واضح؟ MBC مسيو. اي النمبر دو شوفو مش نعملنا MBC احنا. اي اما هذا نحن فاريابل اللي نلوج عليه مش الام بي سي الاخر في الكومباريزون. نعمل الام بي سي مش لهنا. هذا جديد يا حي كيما قبيله كي دخلنا وقت ام بي سي في البروسيدور هذايا
لهنا عملنا كومباريزون مع المارك، ما دخلناش الام لهنا، دخلنا ا. فهمتك. هو الفاريابل اللي انت باش تدخله وقتها باش يكومباري مع تي دو اي بوان ام بي سي. واضح. من بعد بالطبيعه عندنا لهنا بوكل بور باش نخلي اسباس، تعرفوا علاش الاسباس هذاك. بور اي 2 0 ا ان موان 1 فير. بالطبيعه من بعد باش يعمل كومباريزون ما بين سي تي باش يعمل كومباريزون بين تي دي اي ام بي سي والام بي سي اي اكبر معناها ام بي ايجال ا شنو؟ ايجال ام بي بالضبط ايجال ام بي. الوغ ايش باش يعمل تو؟ يفيشي اسمه لا مش يفيش، يعمل افيشاج باش نهزو تابلو جديد. رد بالك يعبي تي دي اي بوان ام بي سي هذاك في تي دي اي جديد. لا مش تي دي اي بوان ام بي سي باش نهزو الفواتور الكل. يا اخي انت ما تنجمش مثلا من تابلو تهز دي شون معينين، ما تهزش اورجستر مكان. اي اما لهنا قالوا لنا نهزو الفواتور الكل نحن. معناها تهز تحطهم تدي اي كل وتعبيها في تدي اي جديده تاع تابلو جديد. اي كيفاش نكتبوها؟ اعطيني كيفاش نجم نكتبوها. تعمل تي دي جديد اسمه تي اسمه تي 1 رسوا تي دي اي وتعمل بارشون بال تي دي اي ام بي سي تي دي اي بي تي دي اي ام تي. لحظه ريتراو في لي زافيكتاسيون نجموا نهزوا البيع الكل ماهوش ليكتور ولا كريتور. معناها نعمل تعمل تي دي اي مرة طول تي دي اي تي دي 1 رسوا تي دي اي. تقول لي اللي كونه كان تي دو اي بوان ام بي سي ايكال لام بي اللي دخلناه. الوغ تي ا دو اي رسوا تي دو اي. ايش قال بس نتكلم يرحم والديك. هكاك تقصد؟ هذا فيها مشكل. ليش نشوفوه المشكل مع بعض؟ لا هذيك قصدها في الاول، اما بعديك قلت لك راهي تي دي 1 رسوا تي دي اي معناها تي دي 1 نعبها بالتي دي اي. بالضبط. اي اما هنا كاز من تي دو 1 ما زاد التي دو 1 في دي كاز. اسكو الكل باش نعبيهم فرد كاز؟ لا تعمل بوكل بورت باركور لك في تي دي 1 وتعمل تي دي 1 اي ذي. لحظه نشوفوا مع بعض. واضح. سوبوزون نحن عندنا لهنا تابلو كي العاده نساو ليكزرسيس فيه 1 2 3 و2 مره اخرى. واضح؟ وعندنا التابلو هذايا فارغ. نحبوا كل ما يبدا التي دو اي ايكال هذايا تي وهذايا تي 1. كي نحبوا كل ما تبدا الكاز نتاع التي فيها 2 نهزوها على التابلو جديد. واضح؟ شنو نجي نقولوا باش نعملوا كونتور يمشينا التابلو الاولاني تاعو كله. كل ما نلقاه تي دو اي ايكال 2 نحطوها لهنا. معناه تي دو اي بلوتو تي 1 دو اي لهنا غسوا التي دو اي. هكا ولا المشكل وين؟ سوبوزون نحن توا لقينا التابلو هذا بالطريقه هذه من بعد 2 فين باش يجي يحطها لهنا 2 باش يحطها في الكاز نيميرو 2 وال3 وين باش يحط؟ ال3 مش باش يحط وال2 هذا وين باش يحطها؟ باش يحطها في الكاز نيميرو 4 على خاطر قلنا له كي تلقاهم كي بعضهم تي 1 دو اي غسوا تي دو اي. المشكل هنا ايش بيصير؟ فما دي كاز باش يبقاو فارغين. باهي باش نتجنبوا المشكل هذا نعملوا فاريابل جي يبدا صفر. كل ما يلقى التي دو اي ايكال ليليمون اللي لوج عليه شو يصير؟ تولي تي 1 دو جي تاخو تي دو اي.
شنو الفايدة منها العملية هذه؟ باش ما نلقاوش دي كاس فارغين، وفي نفس الوقت كل ما نعمرو تي دو جي نعديو الجي بلس ا. ايش نشوفوا مع بعضنا تو شو يصير بالطريقة هذه؟ كالعادة عندنا نحن دو تابلو، هذا لو 4 2 0 2 حاجتنا بالدو نهزوها للتابلو جديد. باهي الاي باش نعملو توا بوكل بور اي 2 0 ا ان باش تمشي الاي المرة الأولى 0 باش والجي بدات 0 زاد. الاي المرة الأولى 0 باش ياخولي التي دو 0 اللي هي 4 ماهوش قابل ماهيش قد الدو اللي لوجو عليه، معناها ما باش يصير حتى شيء. من بعد باش يمشي اي تولي ا تي دو ا هي الدو اللي لوجو عليه شو يصير؟ قلنا تي دو جي تي 1 دو جي reçoit تي دو اي. بالطريقه هذه شو يصير؟ التي 1 دو جي الجي صفر معناها باش نحطوها في الكاز نيميرو 0 ويش فرد وقت الجي تتعدى للجي بلس ا باش كي نلقاو من بعد مره اخرى الدو تتحط في الفالور الجديده نتاع الجي. يتعدى هو توا لهنا الزيرو مش باش يحط الدو باش يحط فين باش يحطها الدو؟ باش يحطها في التي دو جي. التي دو جي قداش؟ هي تي دو ا على خاطر اخر فالور خدتها جي هي الا باش يحطها لهنا. صافا مفهومه؟ صافا مفهومه ولا؟ اي سافا. فهمتوا البرانسيب؟ معناها الجي هذيا باش ما تخليناش هكا لي كاس فارغين كيما نراو فيهم لهنا. هي كونتور يحسب لنا قداش خلطنا عمرنا في التابلو الجديد، وكل ما نعمرو كاس جديد نعديو هكا الكونتور هذاك للبلوس 1 باش من بعد نلقاو كاس اخرى فارغ. هذاك البرانسيب نتاعو. قلنا سي تي دو اي على هذاك قبل لازم نديكلاريو فاريابل اللي هو الجي reçoit 0. من بعد سي تي دو اي بوان ام بي سي ايكال ام بي الور شو باش نعملو لهنا؟ تي 1 دو جي reçoit تي دو اي. ومن بعد بالطبيعة فانسي ما نساوش حاجة الجي تولي جي بلس 1 معناها كل ما نعملو تعميرة متاع كاس نعديو الجي للفالور اللي من بعد الجي تولي جي بلس 1. من بعد نعملو لهنا الفان سي متاعنا والفان بوغ وبالطبيعة الفان تاع البروسيدور. عندنا تابلو ديكلاراسيون دي زوبجي لوكول هنا ولا لا؟ اي مسيو ام بي. باهي صافا كنت معايا كنت تسمع فيا؟ نسمع فيك. ليه في البرانسيب اللي فهمته توا نتاع جي بلس زيرو علاش؟ لا جي هذيك اسمها جي بلس 1 هذيك ما فهمتش. شوش عملنا نحن لهنا؟ عملنا جي غصوة جي بلس 1 علاش؟ نحن على خاطر نحبوا نعمروا الكاس هذايا من غير ما تبقى لنا دي كاس في التابلو هذايا من غير ما يبقى لنا دي كاس فارغين كيما لهنا. اش كنا نعملوا؟ نعملوا كونتور جي يدلهالنا بقداش خلطنا عمرنا من كاس في التابلو جديد. من الاول يبدا صفر. اول ما نلقاو ايغاليتي ما بين الشون تاعنا والفالور اللي دخلناها باش نحطوها في الكاس نيميرو جي. وكا جي هذيك تتعدى لجي بلس 1. الجي ملوش باش تكون صفر نعمرو كاس زيرو تتعدى جي بلس 1. كي نلقاو مرة أخرى الفالور اللي لوجو عليها نعديوها للفالور اللي من بعدها جي. كيفاش؟ مش جينا واحدة زايدة مسير. مش جينا واحدة زايد. لا ما تجيش. هي تجيك جي زايدة ما مش كاس معبية بالغلط. الجي جي فهمت. في بالي باش جيني كاس زايدة. لا بالعكس الجي هذيك باش نعرفوا قداش خلطنا بالضبط عمرنا. سينو على خاطر كان نحطوا تي دو اي غصوا تي 1 دو اي غصوا تي دو اي باش يحطها لي في الكاز نتاعها في التابلو الاولاني. معناها كان لقى اليمون في الكاز الثالثه يحطوا في الكاز الثالثه، لقى بعض اليمون في الكاز السادسه يحطوا في الكاز السادسه. بالطريقه هذيك التابلو الجديد باش يبدا فيه فراغات. باش نتجنبوا المشكل هذا عملنا كونتور جي يدلهنا بقداش فين خلطنا معناها من كاز عمرنا في التابلو الجديد.
وكل ما واضح نعملوا كاز مسيو. نعديو على الفالور اللي بعد. مادام احنا عمرنا الكاز زيرو في التابلو جديد لازم هكا جي تمشي للأ باش المرة الجاية نحطوه في الأ. كي نعمروا الأ لازم الجي تمشي للدو باش المرة الجاية نحطوه في الدو. ووقتاش تصير العملية هذيا؟ بالطبيعة كان لقينا تي دو اي بوان ام بي سي ايكال لام بي. فهمت. بالنسبة للتابلو ديكلاراسيون دي زوبجي لوكو شعلنا كالعادة اوبجي والتي. لي زوبجي اللي عندنا لهنا عندنا الجي جي والاي والام بي. والام الجي والام باش بي تكون اونتيي والاي اونتي اونتيي والام بي اونتي اونتيي. فواتير. لازم تكون كيف كاين كيفاه في بالي مش ديكشن خاطر انت باش تقارنها بالام بي سي. اي الام بي سي نومبر دو شوفو. اي معناها باش اونتي معناها تجي نورمالمون هذاك هو. كرهبة عدد الحصون نتاعها بالالفابي. لا لا هكا كملناها الاكزرسيس سافا مفهومه. واضح مسيو. اي سافا ميرسي عايش.